في البداية أن أتقدم بجزيل الشكر والامتنان باسمي الخاص ونيابة عن جميع أعضاء غرفة التجارة والصناعة والخدمات لجهة طنجة تطوان الحسيمة، وإلى كافة الأساتذة الذين سيتدخلون في هذه الندوة والذين أبلوا عن استعدادهم للمشاركة في هذه التظاهرة والعمل على ضمان نجاحها من خلال تنوير الرأي العام المحلي حول فصول ومقتضيات القانون المالية لهذه السنة. اليوم ننظم هذا اللقاء اللي هو يوم إعلامي حول المقتضيات قانون المالية لسنة 2016. في الواقع هذا اليوم هو تقليدي ككل سنة. غرفة التجارة والصناعة والخدمات لجهة طنجة تطوان الحسيمة تبرمجه في إطار برنامج العمل ديالها من أجل تنوير أولا المقاولات العاملة في التراب النفوذ ديال الغرفة، ثم استدعاء جميع المتدخلين في العالم ديال المالية وديال الضرائب من أجل إعطاء التوضيحات التي قد تكون موضوع إعداد واستعداد، وكذلك موضوع يعني إجراءات جديدة فيما يخص سواء القسم الضريبي أو القسم المالي، وكذلك القسم الجبائي فيما يتعلق بال يعني رسوم الجمرك، أو حتى فيما يتعلق في حقوق مثلا صندوق الضمان الاجتماعي. وبعد قراءتنا لمضامين هذا القانون ومواكبته عن قرب بمجلس المستشارين من طرف رئاسة هذه المؤسسة، يتبين أن هذا القانون يرتكز كما في السنوات الماضية على قاعدة التوازنات الاقتصادية والمالية، وأن ضبط هذه التوازنات هو هاجس الأهم بالنسبة لهذه السنة. Sauf les produits qui sont importés, où là il y a une TVA au niveau de la douane. Vous importez de la banane, vous allez payer la TVA à l'entrée. Mais tout ce qu'on achète localement pour la production, je vous donne un exemple. Généralisation de la télédéclaration. La télédéclaration va être pour tout le monde, sauf pour les forfaitaires, à partir du 1er janvier 2017. Tout le monde. كما نعرف عليكم الحضور الكريم، هذه الحكومة حاولت أنها تعطي للشق الاجتماعي واحد أهمية خاصة جدا واستثنائية، وهو منطق يعني صعب، لأن الظرفية طبعا الحال اللي جات فيها الحكومة في يناير 2012. الحقيقة سعداء بهذا اللقاء اللي تحنا الفرصة نتلاقاو مع مهنيين بالأساس، جمعيات مهنية وأصحاب شركات ومحاسبين في موضوع كيهم قانون المالية ديال 2016 المقتضيات الضريبية ديالو. وطبيعة الحال اللقاءات بحال هذه كتكون إيجابية وكتساهم في تقريب وجهات النظر والاطلاع على المستجدات ويسمعوا وجهات نظر ديال السياسيين والمهنيين والإدارة الضريبية إلى غير ذلك. فيا ريت يكون يعني العديد من هذه اللقاءات اللي كتتيح لنا فرصه حنا نتواصلوا ونشرحوا وجهات النظر ديالنا، نوصلوا يعني المستجدات ونسمعوا طبيعه الحال الملاحظات ولا الاستدراكات اللي كتكون عموما على القوانين ديال الماليه. Donc cette externalisation s'inscrit aussi dans le cadre d'un service de proximité. Donc déjà c'est un service qui est fait et assuré 24 heures sur 24 dans peut-être les sites les plus proches des lieux de résidence d'un certain nombre de contribuables. بطبيعة الحال هذا اللقاء كان لقاء متميز، تمت فيه طرح واحد المجموعة من الأسئلة من طرف الحاضرين، وبطبيعة الحال حاولنا قدر الإمكان أنا والمجموعة اللي كانت موجودة معايا لتقديم جميع الأجوبة الكافية والشافية. كانت هناك انشغالات بطبيعة الحال تهم المستوى التشريعي اللي السادة المستشارين والبرلمانيين قاموا بالتدوين ديالها، وبطبيعة الحال سيتم دراستها وتقديم الأجوبة المناسبة في وقت آخر. بطبيعة الحال القانون المالي ترتكز على واحد المجموعة ديال النقاط اللي هي أساسية: تشجيع الاستثمار وتقوية وتحسين التنافسية، دعم العدالة الجبائية، محاربة التملص والغش الضريبي، تحسين جودة الخدمات المقدمة من طرف الإدارة، توضيح وتوحيد بعض المقتضيات القانونية.
Alors, au sein du chapitre 39, qui comprend la plasturgie, évidemment, on a exclu un certain nombre de produits. Et enfin, en ce qui concerne le renseignement à propos de l'origine. Alors là, évidemment, ces mesures-là de facilitation, en fait, ce sont des normes de l'accord sur la facilitation qui est instituée par l'Organisation mondiale du commerce. علاش مراجعه الاتفاق اللي كان بين الحكومه والأونو اليوم ما رجعش الكلام فيه ونشوفوا مراجعه هذه الزيادات لان دابا زادت من 6% ما عرفتوش عارفين. فهذه الندوه اللي نظمتها الغرفه التجاريه فقامت بالدور ديالها انها وضحت نقط في القانون المالي. الاسئله اللي طرحت كان الجواب عليها من ناحيه تقنيه ومن ناحيه سياسيه. فهي مواقف مهمه. كنظن بان هناك اسئله اخرى اللي طرحت خصها حلول، خصها شرح، خصها تدقيق. فكنستناو التدقيقات والحلول في المستقبل، وكنظن بهاد الندوات هي كتقرب الشركات من الغرفه من الشركات. فالحوار اللي هو مهم، اللي هو خصو يكون مركز على المهمه الاولى للغرفه تكون في خدمه الشركات. إذن هو يوم نتوخى منه أولا تنوير الرأي العام بصفة عامة والمقاولة بصفة خاصة، سواء المقاولة المتوسطة والكبيرة أو المقاولة الصغيرة. وأذكر هنا يعني التاجر الذي يعرف ما لديه من حقوق وما عليه من واجبات في هذا الإطار.